الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 2 أغسطس. لدينا تطورات كثيرة وخطيرة. القوات الروسية تواصل التقدم والقوات الأوكرانية تقوم ببعض التجارب. حول ماذا؟ تابعوا الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. سنبدأ مباشرة من منطقة دانياتسك، حيث استطاعت القوات الروسية قطع الطريق الرئيسي الذي يربط أوغليدار بكوستانتينيفكا. بعد تقدم كبير للقوات الروسية في هذا الاتجاه، استطاعت الوحدات الروسية الوصول إلى الطريق العام وطبعا رفع العلم الروسي في هذه المنطقة. هذا التقدم كان بعمق تقريبا نحو 1.5 كيلومتر، وبعرض كيلومتر. استطاعت القوات الروسية السيطرة على هذه المنطقة. خلال عملية التقدم استخدمت القوات الروسية أحزمة الغابات وهذه طبعا كما أقول لكم دوما تستخدمها القوات الروسية في عملياتها العسكرية، أيضا تستخدمها القوات الأوكرانية. بهذا التقدم القوات الروسية قد تكون قد قطعت أوصال الطريق في هذا الاتجاه، وتحاول أيضا التقدم في عدة اتجاهات. فالغاية ليست فقط قطع الطريق، إنما أيضا الحصول على موطئ قدم كبير ودفع القوات الأوكرانية إلى لحظة تشتيت لقواتها على طول هذه المنطقة لتمتد إلى كيلومترات. فالقوات الأوكرانية الموجودة هنا سبق وعززت وجودها، عززت مواقعها، عززت انتشارها، ولكن تحتاج القوات الروسية إلى عدد كبير من القوات والوصول إلى عدد نقاط إضافية للضغط على القوات الأوكرانية من كافة الاتجاهات، لربما لشن هجوم شامل باتجاه المنطقة هنا. طبعا أحبائي هذا فيما يتعلق باتجاه أوغليدار وكوستانتينيفكا. أما فيما يتعلق باتجاه أفدييفكا فلدينا الكثير من التطورات. بداية استطاعت القوات الروسية التقدم على طول المنطقة هنا. كما تلاحظون تقدمت الوحدات الروسية وسيطرت على هذه المنطقة. هذه المنطقة ستساعدها على الدخول إلى سيريفكا من هذا الاتجاه، وستساعدها على الدخول باتجاه زيلاني من كامل هذه المنطقة. وبالتالي هناك ضغط روسي كبير يحصل حاليا باتجاه زيلاني، محاولات اقتحام للوحدات الروسية بالاتجاهين، باتجاه زيلاني وباتجاه سيريفكا. والأمر لم يتوقف عند هذا الحد، بل استطاعت القوات الروسية التقدم في هذه المنطقة والسيطرة على أحد أكبر التحصينات موجودة هنا. هذا التقدم كان بعمق أقصاه 786 مترا وبامتداد تقريبي 1.9 كيلومتر. استطاعت الوحدات الروسية السيطرة هنا. لذلك القوات الأوكرانية الموجودة على مشارف المجرى المائي هذا النهر طبعا تحصيناتها في وضع ليس بجيد. إضافة إلى ذلك القوات الأوكرانية الموجودة في زيلاني باتت أمام يمكن القول نصف طوق. كما تلاحظون بهذا الاتجاه تحاول الوحدات الروسية مواصلة عمليات الاقتحام باتجاه البلدة. لذلك المعركة كبيرة والمعركة صعبة، والأمر ليس سهلا على القوات الأوكرانية، كذلك ليس سهلا على القوات الروسية. فالقوات الأوكرانية متحصنة داخل بلدة كبيرة. فلننتظر إن كانت ستصمد القوات الأوكرانية أم ستنهار وتضطر للانسحاب باتجاه البلدات المحيطة. طبعا الضغط الروسي يتواصل. استطاعت القوات الروسية كما أشرت لكم بالأمس أنها كانت تحاول السيطرة على محيط فيسيري، استطاعت السيطرة على هذه المنطقة بعمق 454 مترا بامتداد كيلومتر واحد. استطاعت السيطرة عليها وتحاول التقدم نحو اتجاهات إضافية. هذه المنطقة لاحظوا طبيعتها مليئة بأحزمة الغابات، وبالتالي تستخدمها القوات الروسية للضغط قدر الإمكان يعني يكون قول العبور في ظل هذه الغابات باتجاه المناطق أو المدن والبلدات الأوكرانية الموجودة هنا. أيضا استطاعت الوحدات الروسية اقتحام بلدة إيفانيفكا، السيطرة على إحدى المعاقل للقوات الأوكرانية الموجودة هنا. استطاعت التقدم بعمق 1.1 كيلومتر على امتداد 1.8 كيلومترات. استطاعت القوات الروسية السيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري، وكما تلاحظون تضغط باتجاه إيفانيفكا بشكل من الجهة الشرقية بشكل كبير، وطبعا تتوغل داخل البلدة من الجهة الجنوبية. إضافة إلى ذلك تضغط القوات الروسية من هذه الجهة بشكل كامل. لذلك إيفانيفكا أمام يكون معركة كبيرة تشبه المعركة التي تتعرض لها زيلاني، ولكن زيلاني معركتها أصعب. ولكن الأمر يعتمد على مدى قوة الأوكران وصمود كل تشكيل في المنطقة التي طلب منه حمايتها. إضافة لكل ذلك أحبائي القوات الروسية بعد سيطرتها على تيموفيفكا بالأمس استطاعت التقدم والسيطرة على هذه المنطقة. وهنا طلب بسيط، رجاء شاهدوا جميع الفيديوهات التي أعرضها. البعض فقط يشاهد الفيديو الصباحي أو الفيديو المسائي. حاول مشاهدة كل فيديو
أنشره سواء عن أوكرانيا أو غير أوكرانيا. القوات الروسية واصلت عملية التقدم باتجاه ليسيشني، تقدمت بعمق 635 مترا على امتداد 1.6 كيلومترات. استطاعت الوحدات الروسية الاقتراب من هذه القرية الصغيرة. أعود أذكركم تيموفيفكا هامة جدا، السيطرة عليها ستساعد القوات الروسية على الوصول إلى طريق الإمداد لدائرة بوكروفسك. طبعا هذه بوكروفسك مدينة باتجاه قسطنطينيفكا، لذلك باتت قريبة جدا وتضغط في كامل هذه المنطقة وليس في اتجاه واحد. طبعا نحن نراقب ما يحصل. وأيضا الأمر الهام جدا، بدأ البعض يتحدث عن مشاركة الفرقة 27 الروسية. البعض يريد أو لا يعلم، أو إما هو يعلم ويريد إظهار نوع من الإثارة والتشويق. الفرقة 27 الروسية موجودة أصلا منذ مدة طويلة وتقاتل في هذا الاتجاه. طبعا هذه الخريطة التي أوفرها لكم لا أدري إن كانت متوفرة في مكان آخر، ولكن هي تعرض لكم التشكيلات العسكرية الروسية. الفوج 433 يتبع للفرقة 27، الفوج 560 موجود هنا يتبع للفرقة 27. أيضا يوجد فوج 268 موجود في هذه المنطقة أيضا يتبع للفرقة 27. يوجد أيضا الفوج هنا 430 أيضا يتبع للفرقة 27. هذا هو الفوج 268 مدفعية. وبالتالي يوجد الكثير من الأفواج أيضا تابعة للفرقة 27، بعضها مختص بكتائب استطلاع، بعضها مهام خاصة، بعضها دفاع جوي. وبالتالي الفرقة موجودة منذ زمن وليست بحديثة، بمعنى آخر موجودة منذ أشهر. أتذكرون حين قلت لكم تم استخدام 3 أفواج إلى هذه المنطقة؟ هذه كانت أفواج بعضها للفرقة 27. وبالتالي لاحظوا قبل جبهة توراتسك وقبل التقدم الكبير في اتجاه أفدييفكا في المنطقة هنا كانت موجودة هذه الفرقة. وبالتالي دققوا جيدا بمن يملك المعلومات، ودققوا جيدا بمن يريد تقديم الحقيقة وبين من يريد تقديم الإثارة والتشويق. أما فيما يتعلق باتجاه توراتسك، استطاعت القوات الروسية التقدم في هذه المنطقة في شمال زاليزني. تقدمت الوحدات الروسية بعمق تقريبي نحو 220 مترا على امتداد تقريبي 900 متر، وسيطرت على هذه المنطقة التي تشاهدونها الآن. طبعا المعارك مستمرة في كافة الاتجاهات، كذلك معارك كبيرة تحصل في اتجاه نيويورك، ولكن ليس هناك أي تغييرات في خريطة السيطرة حتى هذا الصباح في اتجاه نيويورك. أيضا فيما يتعلق باتجاه باخموت، نتحدث عن شمال باخموت باتجاه سيفيرسك. استطاعت الوحدات الروسية الموجودة هنا شمال فيسيلي في التقدم بعمق 616 مترا على امتداد 490 مترا أقصاه. استطاعت السيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. والآن دعونا نذهب أحبائي باتجاه ما فعله الأوكران. حاول الأوكران بالأمس استهداف شبه جزيرة القرم سيفاستوبول بصواريخ أتاكامز. بالتزامن مع ذلك كان هناك طائرات F-16 رومانية، أو عفوا F-16 هولندية سابقة تحلق في الأجواء. وبالتالي لربما هي عملية نوعية بمكان ما تحاول القوات الأوكرانية ومع إجراء التدريبات على استخدام طائرات F-16 والتدريب على هجوم متزامن، حيث يتم فيه استخدام طائرات F-16 مع صواريخ أتاكامز وغيرها من الأمور لشن هجمات باتجاه شبه جزيرة القرم. من أين انطلقت هذه ال F-16؟ من القاعدة المشتركة الموجودة في رومانيا لقوات الناتو. طبعا أحبائي ننتظر ونراقب متى وكيف سيتم استخدام ال F-16 بشكل كبير. والأمر اللافت أن زيلينسكي يتحدث عن نوع من المفاوضات السلام، ولكن لماذا إذن كل هذه الطائرات وكل طلب هذه الأسلحة؟ هل هي خدعة؟ هل هي عملية للصمود أمام التقدم الروسي الذي يحصل مؤخرا؟ طبعا لننتظر والأيام ستكشف كل ذلك. رجاء حتى ذاك الحين تابعوا القناة، رجاء انضموا إلى القناة، فعلوا جرس التنبيهات وانضموا إلى قناة التليجرام. طبعا الرابط سأضعه في أول تعليق. إضافة إلى ذلك لا تنسوا الدعم المادي لهذه القناة. هذه القناة مستمرة بدعمكم ماديا. التفاصيل موجودة بالوصف الخاص بالفيديو، ويمكنكم سؤالي في التعليقات حول كيفية الدعم المادي لهذه القناة. شكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.